ممكن مشروع ضخم زي ده يكون فيه ديفو. ايه الفتحه دي؟ ده المتحف المصري الكبير، والفتحه دي بتدل على عبقريه متوارثه من الاجداد للاحفاد. في جدار المتحف المصري الكبير هتلاقي الفتحة الغريبة دي. مكانها غريب، هي مش شباك مثلا. الحكاية ان الفتحة دي معمولة هنا بعد حسابات فلكية وهندسية دقيقة جدا. مكانها اتحدد، وكل الدراسات دي اتعملت عشان نخلي الشمس تتعامد على وش تمثال رمسيس الثاني، التمثال الضخم اللي محطوط في البهو العظيم للمتحف. من آلاف السنين أجدادنا لما بنوا معبد أبو سمبل بنوه بعبقرية هندسية وحسابات فلكية دقيقة بتخلي الشمس تدخل جوه المعبد وتتعامد على وش تمثال رمسيس الثاني اللي موجود جوه مرتين في السنة. الحدث الاستثنائي اللي بيستناه العالم كله، والسياح بييجوا لمصر من كل حتة في العالم في اليوم ده تحديدا عشان يشوفوا بعينهم الظاهرة المعجزة دي. والنهاردة في 2025 احنا بنشوف التطبيق الفعلي للعبقرية الهندسية، واللي يبدو انها اتورثت لنا منهم في الجينات. قدر المصريين يكرروا نفس الظاهرة تاني، واتعملت الفتحة دي في المكان ده، مكان محسوب بالملي بيسمح لأشعة الشمس ان هي تدخل جوه المتحف وتتعامد على وش تمثال الملك رمسيس الثاني، بالظبط زي اللي بيحصل مع تمثاله في معبد أبو سمبل. عباقرة بالوراثة وحضارتنا ما بتنتهيش، دي مكملة معانا، وكل يوم بنكتشف فيها سر جديد ونتعلم حاجة جديدة.